السلام على الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم غادي نبداو السلسله ديال التمارين بالنسبه للسينيماتيك دو بوان ماتيريال مع ليكزرسيس رقم 1 بالنسبه ليكزرسيس لي بروبليم دو ميكانيك دو بوان ماتيريال. التمرين الاول اللي قالك سي ديسو اون ريبريزونتي لي كوردوني دون لو بلان اكس و يغريك، يعني هاد الكوردوني بولير صافي، حيت كاين غير اكس و يغريك زد ما كايناش. دون اوبجي assimilé à un point M si ces coordonnées sont notées x de t, y de t et deux points de temps بدالة الزمن. x de t عطانا l'expression ديالها، y de t عطانا l'expression ديالها. السؤال الأول قالك rappeler les relations entre v de x et x et entre v de y et y. السؤال الثاني A قالك déterminer alors les expressions de v de x et vy. B قالك les vecteurs le vecteur vitesse v est-il constant au cours du temps justifié؟ واش هو ثابت بالنسبة للزمن واستنتج صافي. يعني وشرح واش هو ثابت علاش، ما ثابتش علاش. السؤال سي من السؤال الثاني يعني سي جوج قال لك ديتيرميني سا نورم على انستون تي ايت ايكال ا 1 سكوند. نحسبوا لا نورم ديال لا فيتيس في هاد اللحظه تي كتساوي لينا 1 سكوند. مازال هنايا مجموعه ديال الاسئله. 3 A قال لك déterminer les expressions de A de x et A de y. B قال لك le vecteur accélération A est-il constant au cours du temps justifié؟ واش هو ثابت مع بدالة الزمن وعلي الجواب ديالك. سي قال لك كاين سا ديريكسيون سون سونس، شنو هو الديريكسيون سونس ديال هذا لاكسيليراسيون. دي قال لك ديتيرميني سا نو. دي غادي نحسبوا المنظم ديال ديال هذا الفيكتور اكسيليراسيون صافي. اذا دابا نبداو بواحد. اذا هنايا ضروري خصني نكتب داك اكس دوت تي ايكغيك دوت تي عندي هنايا. عاد نبدا صافي. هنا هي يعني باش نضبطو داك الشغل ديالنا بالنسبه هنا عندنا اكس دوت تي ايكغيك دوت تي صافي. بالسينيماتيك كنشوف فيها مجموعه التمارين. لحد الان جمعت 7 التمارين كاتبهم هنايا. غادي مازال غادي نزيد التمارين. اذا هنايا 4 تي او كاري، يعني ما خصنيش ندير تمارين معاودين حيت الوقت ما عندناش بزاف. يعني ندير نوع ديال التمارين هذا غندير واحد عاوتاني ندخل لحاجه ثانيه زائد 4. اذا هادي اكس دوت تي ايكغيك دوت تي خدامين في هذا البلان اكس او ايكغيك، يعني خدامين على اي و جي صافي فقط. داك ما كايناش، يعني زد دوت تي راه كتساوي لنا زيرو. اذا بالنسبه لنا في السؤال الاول قال لك غابيلي لي غولاسيون اونتر في دو اكس اي اكس اي اونتر في دو ايكغيك اي ايكغيك. حنا بالنسبه للسؤال الاول شنو كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا باللي في دو ام دو ار اش كتساوي لينا؟ هي دي دو او ام سور دي تي بارابور ا ار هو او اكس ايكغيك. دابا عندنا في هذه الحاله يعني حنايا شنو عندنا؟ في دو ام دو ار هي دي او ام سور دي تي بارابور ار. هنايا عندنا يعني هاد البوان هادي كتحرك وفق المعلم اكس و يغريك، يعني كاينه اكس و يغريك زد ما كايناش. يعني بالنسبه لهاد او ام غتكون فونكسيون ديال اي و جي فقط، يعني اون فونكسيون ديال اكس و يغريك. يعني هنا هادي شاتكون كتساوي لينا المجموع ديال هادو بجوج مضروب واحد مضروب في اي واحد مضروب في جي. غتكون في دو اكس اللي غتكون مضروبه في اي. في دو اكس شنو هي؟ هي دي دو اكس سور دي تي صافي بارابور هاد الغوبير اللي خدامين عليه. وبالنسبه لفي ايكغيك شغتكون لينا هي دي د ايكغيك سور دي تي بارابور ا. اذا هادو بالنسبه لي غولاسيون اونتر في دو اكس اي اكس اي اونتر في دو ايكغيك اي ايكغيك صافي. في دو اكس اي اكس و في ايكغيك اي ايكغيك. بالنسبه دابا للسؤال الثاني هذا بحال اللي كان يعني كيبدا لك به التمرين. السؤال الثاني قالك ديتيرميني الوغ لي زيكسبرسيون دو في دو اكس اي في ايكغيك. السؤال الثاني قالك لي زيكسبرسيون دو في دو اكس اي شنو؟ في ايكغيك. شنو قلنا على في دو اكس؟ هي الاشتقاق ديال اكس اون فونكسيون ديال لو طون. اذا حنا عندنا في لي اكس هي دي دو اكس سور دي تي بارابور هاد الغوبير اللي خدامين عليه. حنا عندنا اكس دو تي ها هي، اذا هي الاشتقاق يعني دي سور دي تي ديال شنو هي اكس؟ اكس راه هي 4 تي او كاري ناقص 3 تي زائد 6 بارابور هاد الغوبير اللي خدامين عليه. اذا بالنسبه لهنا في دو اكس شاتكون كتساوي؟
هنا الاشتقاق ديال لا سوم ديال لي فونكسيون هو الاشتقاق ديال كل فونكسيون بوحدها. يعني هنا الاشتقاق ديال 4 تي او كاري، شحال هو الاشتقاق ديال 4 تي او كاري؟ راه هو 4 في 2 في تي، يعني هي 8 تي. يعني الاشتقاق ديال 4 تي او كاري راه هي 8 تي. بالنسبه للاشتقاق ديال ناقص 3 تي هي ناقص 3. الاشتقاق ديال 6 كونستون، يعني الاشتقاق ديالها هو 0. صافي. اذا هذه بالنسبه لفي دو اكس. صافي مزيان. دابا نشوفوا بالنسبه لفي دو ايغريك. في دو ايغريك شنو قلنا؟ هي دي دو ايغريك سور دي تي بارابور هاد الغوبير ار. يعني شنو هي دي سور دي تي. وشنو كنعرفوا حنايا على ايغريك؟ ايغريك شنو هي ايغريك؟ هي ناقص 7 تي زائد 4 بارابور هاد الغوبير اللي خدامين عليه. يعني بالنسبه لفي دو ايغريك اش كتساوي لينا؟ غنديرو الاشتقاق، يعني الاشتقاق ديال لا سوم ديال دي فونكسيون هو الاشتقاق ديال كل فونكسيون بوحدها. الاشتقاق د ناقص 7 تي هو ناقص 7، وبالنسبه للاشتقاق ديال 4 راه هو 0. اذا بالنسبه لفي د ايغريك راه هي ناقص 7، وفي د اكس شنو هي 8 تي. يعني بالنسبه لهنايا في دو اكس هي 8 تي ناقص 3، وبالنسبه لفي د ايغريك هي ناقص 7. صافي مزيان. اذا هذه بالنسبه لفي دو اكس وفي ديال ايغريك. شنو قال لنا في السؤال الموالي؟ قال لك لو فيكتور فيتيس في ايتيل كونستون او كور دو طون جوستيفي. قال لك واش هذا الفيكتور فيتيس في، حيت حنايا دابا الا بغينا الفيكتور فيتيس هاد بي هادي بي، شنو هو الفيكتور فيتيس الا بغينا نكتبوه؟ هاد الفيكتور فيتيس في اللي وضعوا لينا هنايا، هاد الفيكتور فيتيس في ديال واحد البوان ان بارابور الغوبير اللي هو اكس او ايغريك. شنو ولا او اكس ايغريك شنو هي؟ راه هي دي ديال اكس سور دي تي بارابور ار فوا اي بلس دي ديال ايغريك سور دي تي بارابور ار فوا جي. اذا بالنسبه لفي دو ام بارابور ار اش كتساوي لينا؟ دي دو اكس سور دي تي، يعني هذه شنو هي في اكس فوا اي بلس في ايغريك فوا جي. يعني بالنسبه لفي دو ام بارابور ار اش كتساوي لنا؟ شنو هي في اكس؟ في اكس هي 8 تي ناقص 3 فوا اي، وبالنسبه لفي ايغريك شنو هي ناقص 7، يعني ناقص 7 فوا جي. دابا هاد في هاد الفيكتور فيتيس اللي كتبناها حنا هنايا، هاد الفيكتور فيتيس اللي كتبناها حنايا هنايا، واش هي اون فونكسيون ديال لو طون ولا لا؟ واش كيبان لك هنا التي ولا ما كيبان لكش؟ كاينه التي. صافي. اذا اش غادي نقول ليه انا؟ غنقول ليه بلي نو. صافي. حيت هو قال لي شنو؟ قال لك لو فيكتور فيتيس في ايتيل كونستون او كور دو طون جوستيفي. غادي نقول ليه نو، ونقول ليه علاش. علاش هي يعني هاد الفيكتور فيتيس في راه هي عفوا راه هنايا ايتيل كونستون او كور دو طون. غنقول له بلي هي يعني نو، راه هي ماشي كونستون او كور دو طون. علاش؟ حيت عندنا حنايا داك في اكس، هاد في اكس هادي هي اون فونكسيون ديال لو طون. علاش؟ حيت في اكس اون فونكسيون ديال لو طون. نو بويسك في دو اكس ديبون دو طون. اذا هذا هو التعليل ديالك. لا يعني هي راه ماشي كونستون اون فونكسيون دون طون. علاش؟ حيت عندنا في لي اكس راه هي متعلقه بالزمن تي. صافي مزيان. اذا دابا سالينا بالنسبه للثانيه. فين هي الثانيه بي؟ دابا الثانيه سي. قالك ديتيرميني سا نورم ا لانستون تي ايت ايغال ا 1 سكوند. يعني لا نورم ديال الفيكتور فيتيس. لا نورم ديال الفيكتور فيتيس شنو هو لا نورم بالنسبه هنايا للسي؟ لا نورم ديال الفيكتور فيتيس يعني شنو عندنا حنايا في عندنا هي في دو اكس فوا اي بلس في ايغريك فوا جي. ياك هادشي اللي عندنا. يعني الا بغينا حنا لا نورم ديال الفيكتور فيتيس هنايا، لا نورم ديال الفيكتور فيتيس، لا نورم ديال في، لا نورم ديال في اللي هو في اش كيساوي لينا؟ هو لا غاسين ديال اش؟ ديال في اكس او كاري بلس في ايغريك كاري. اذا هذا بالنسبه لا نورم بالنسبه للسي. اذا بالنسبه لفي هنا اش كتساوي لينا؟ هي لا غاسين ديال اش؟ شنو هي في اكس؟ في اكس هي 8 تي ناقص 3، يعني هي الغاسين ديال 8 تي ناقص 3 او كاري، وهنا زائد في ايغريك او كاري. شنو هي في ايغريك؟ هي ناقص 7، يعني هنا ناقص 7 او كاري. اذا بالنسبه لهنا لا نورم ديال فيكتور فيتيس اش كتساوي لنا؟ هنا ممكن نزيد نبسطها، ولكن هو شنو قال لي؟ قال لي ا لانستون تي ايت ايغال 1 سكوند.
اذا هنايا هادي غنسميها مثلا هنايا تي زيرو صافي، باش هنا نكتب تي زيرو. اذا هنايا غنكتب له في ديال تي زيرو، يعني في هاد في تي زيرو باش نعوض هاد تي هادي، يعني هاد تي اللي كاينه هنا غنعوضها بتي زيرو، يعني هنا تولي ليا حيدوا هاد الورقه، يعني هنا تولي ليا هي 8 تي زيرو ناقص 3 او كاري، وهنا ناقص 7 او كاري شحال هي 49 زائد 49. اذا بالنسبه لنا حنايا شنو هي هاد تي زيرو؟ هي واحد، اذا غنعوض بواحد، يعني غتولي ليا في ديال تي زيرو اش كتساوي ليا؟ هي لا غاسين ديالاش ديال 8 تي زيرو اللي هي واحد، 8 في واحد هي 8، 8 ناقص 3 هي 5، يعني 5 او كاري اللي هي 25 زائد 49. اذا بالنسبه لهنا كنخدم آلة حاسبة ديالي، لا غاسين ديال 25 زائد 49، غاسين ديال 25 زائد 49 شحال كتعطينا؟ هي الغاسين ديال 74 اللي هي 8.60 في ديال تي زيرو. السرعه لا نورم ديال لا فيتيس ا لانستون تي ايت ايكال تي زيرو اللي هي 1 سكوند، شحال هي؟ لاحظ معايا هنا كتبان لكم، يعني تحسب هذه عطاك هي 8.60 صافي. هنا شنو هي الوحده ديال الفيتيس؟ هي المتر باغ سكوند. اذا حنا لقينا شنو في ا لانستون تي ايت ايكال تي زيرو. مزيان، دابا نشوفوا شنو مازال لينا هنا. اذا هنايا بالنسبه لجوج سي حنا خرجناها. ندوزو دابا بالنسبه لثلاثه. شوف التصوير واش كيبان لكم هادشي مزيان؟ راه واضح هادشي. اذا بالنسبه لهنا ثلاثه قال لك ا ديتيرميني لي زيكسبرسيون دو ا دو اكس يا ا دو اي. اذا بالنسبه ل ا قال لك ديتيرميني لي زيكسبرسيون دو ا دو اكس اي ا اي. اذا بالنسبه لهنا 3 ا شنو قال لك؟ جبد لي ا اكس و ا اي. شنو كنعرفوا العلاقه ما بين ا اكس و ا اي و في اكس و في اي؟ كنعرفوا باللي ا اكس شنو هي؟ هي دي ديال في اكس سور دي تي بارابور ا ار، وكنعرفوا باللي ا اي شنو هي؟ هي دي ديال في اي سور دي تي بارابور ا ار. هذه هي العلاقات صافي بالنسبه لكوردوني سيلندريك. حيت هنايا داك الاشتقاق ديال اي ما علينا، حنا باغيين غير لا نقم دابا ما ندخلوش داك اي. اذا بالنسبه لنا هنايا ا دو اكس شنو هي؟ هي دي ديال في اكس سور دي تي بارابور ار اللي هو او اكس اي، ليش كتساوي لنا دي سور دي تي ديالاش؟ شنو هي في اكس؟ في اكس في اكس. اذا هنايا في اكس هي 8 تي ناقص 3، يعني هنايا دي سور دي تي ديال 8 تي ناقص 3 بارابور ار. اذا بالنسبه لهنا الاشتقاق يعني ا دو اكس شحال تساوي لنا؟ شنو هي الاشتقاق 8 تي؟ هي 8، والاشتقاق ناقص 3 ناقص 3 كونستون، يعني الاشتقاق ديالها 0، يعني ا اكس شحال هي؟ هي 8. دابا بغينا ا اي. ا اي شنو هي ا اي؟ هي دي ديال في اي سور دي تي بارابور ار، يعني هي دي سور دي تي ونعوض في اي بداكشي اللي خرج ليا من قبل بارابور ار. بالنسبه لهنا في اي شنو كانت خرجت لينا من قبل؟ هي ناقص 7، يعني دي سور دي تي ديال ناقص 7. ناقص 7 راه كونستون، يعني بالنسبه ل ا اي راه هي شحال؟ هي 0. علاش؟ حيت هادي كونستون، شي غلط كونستون هو 0. اذا بالنسبه لنا لقينا ا اكس هي 8 و ا اي هي 0، يعني بالنسبه لهم لقيناهم دي كونستون، يعني ماشي اون فونكسيون ديال لو طون. اجي نشوفوا دابا السؤال شنو قال ليا. قال لك لو فيكتور اكسيليراسيون ا est-il constant au cours du temps؟ واش هاد الفيكتور داكسيليراسيون واش هو كونستون مع الزمن ولا لا؟ وعلي الجواب. لاحظ معايا ا اكس واش كتلقاها اون فونكسيون دي تي؟ واش لقيتيها اون فونكسيون دو تي؟ لا. ا اي واش لقيتيها اون فونكسيون دو تي؟ لا. اذا بالنسبه لهنا تي اش غادي نقول له؟ غادي نقول له باللي هي يعني راه هي كونستون او كور دو طون، يعني وي. علاش؟ كار سي كوردوني، هاد لي كوردوني ديال الفيكتور d'accélération سي كوردوني راه هما نو ديبون با دو طون. سي كوردوني نو ديبون با دو طون، راه ما متعلقينش بالزمن. نو ديبون با دو طون. اذا هنايا واش يعني واش هي متعلقه؟ قال لك واش هي كونستون اون فونكسيون دو طون. قال لك واش لو فيكتور اكسيليراسيون ا ايتيل كونستون
او كور دو طون جوستيفي واش هي كونستون مع الزمن. علاش؟ حيت لي كوردوني ديالها اللي هما ا اكس و ا اي راه ماشي بدلاله الزمن، اذا حتى هي راه ماشي بدلاله الزمن. علاش؟ حيت الفيكتور داكسيليراسيون ا شنو هو؟ راه هو ا اكس فوا اي بلس ا اي فوا جي. هذا بالنسبه للفيكتور داكسيليراسيون. اذا الا ما كانتش ا اكس و ا اي اون فونكسيون دو تي، اذا حتى ا راه هي ماشي اون فونكسيون دو تي. دابا بالنسبه للسي، السي قال لك كيلي sa direction et son sens. شنو هي الديريكسيون والسونس ديال هاد الفيكتور داكسيليراسيون؟ اذا بالنسبه لنا هنا غادي نجيبو ورقه باش نعطيوه الديريكسيون والسونس. شنو قلنا حنايا بالنسبه للسي؟ الديريكسيون ياك طلب مني ديريكسيون والسونس. باش نلقى الديريكسيون والسونس خصني نحط ليكسبرسيون ديالها ديال ا الفيكتور اكسيليراسيون. شنو هي لاكسيليراسيون دو 1 بارابور ا ار؟ هي ا اكس فوا اي بلس ا y فوا جي ياك. اذا بالنسبه ل a دو 1 بارابور ا r شنو هي؟ بالنسبه ل a x شنو هي a x؟ هي 8 فوا e. وبالنسبه ل a y شنو هي 0 فوا جي راه هي 0. اذا بالنسبه للفيكتور داكسيليراسيون شنو هو 8 e. اذا انطلاقا من هذه ليكسبرسيون ديالو غادي نقدر نعطي الديريكسيون واش الديريكسيون و السونس ديالو. اذا رسمنا هنايا المعلم ديالي اللي هو هنايا مثلا هي y وهذه مثلا هي x. فهنا مثلا هذه هي e 8 اي مثلا جات هنا مثلا بلاش ما دي عليا القياس 8 اي جات هنا. اذا داك الفيكتور داكسيليراسيون شنو هو؟ راه هو 8 اي، راه هو هذا صافي هو اللي كاين هنا. باش يعني هذه هي الفيكتور داكسيليراسيون. لاحظ معايا 8 اي جات هنا. لاحظ معايا الفيكتور داكسيليراسيون مالو ماشي ماشي مع اكس، يعني راه هو اوريزونتال صافي راه افقي. كون كان ماشي مع اي كنا نقولوا بلي هو فيرتيكال عمودي، ولكن هو راه ماشي مع اكس يعني راه افقي مع المعلم ديالي. اذا بالنسبه الديريكسيون ديالو راه اوريزونتال. وبالنسبه للسونس لاحظ معايا بلي هو ماشي نحو اليمين صافي هذا هو صافي ماشي نحو اليمين. اذا بالنسبه لي هنايا حنا في السي. اذا هنايا غادي نقول له باللي دابخي لي كوردوني ديالو اللي هما ا اكس و ا y لقيت هادشي، يعني دابخي لي كوردوني انطلاقا من لي كوردوني ديالو شنو هما؟ لقيناهم هما ا اكس ا y. ا اكس هي 8 و ا y هي 0. انا اصلا عطيتكم ليكسبرسيون ديالو يعني دابخي لي كوردوني ديالو. شنو نقولوا على الفيكتور داكسيليراسيون ا اي هو راه افقي يعني horizontal et sens vers هاد السونس ديالو مالو راه vers نحو اليمين، راه ماشي متجه نحو vers لا دغوا متجه نحو اليمين. اذا هذا بالنسبه للسونس والديريكسيون ديالو. نشوفوا دابا شنو مطلوب منا بالنسبه للتي. الدي قالك ديتيرميني سا نورم، يعني خصنا نلقاو النورم ديالاش ديال الفيكتور داكسيليراسيون. اذا بالنسبه لنا لا نورم تي، لا نورم ديال الفيكتور داكسيليراسيون اللي هو ا شنو هو لا راسين ديال ا اكس او كاري بلس ا y او كاري. هنا ا اكس راه هي 8 وبالنسبه ل ا y راه هي 0 راه جبناهم من قبل. اذا بالنسبه ل ا شنو هي الجذر ا اكس نعوضها يعني 8 او كاري زائد ا y نعوضها يعني 0 او كاري. جذر 8 او كاري هي 8 يعني ا شنو هي 8 صافي. اذا لا نورم شنو هو 8. وهنا غادي نقولوا باللي هو يعني ضروري الوحده من تكتب لا نورم ضروري تكتب الوحده. شنو هي الوحده ديال لاكسيليراسيون؟ هي المتر بار سكوند او كاري. وهنا راه نو ديبون با دو طون، راه قلناها اصلا من قبل باللي راه ما متعلقش بالزمن. اذا هذا بالنسبه لاخر سؤال يمكن اللي هو النورم ديال هاد الفيكتور داكسيليراسيون. اذا بالنسبه لهنا كاين التمرين الثاني اللي حتى هو فيه اكس دو تي و y دو تي. شنو قلت لكم؟ تو لي كيستيون دو ليكزيرسيس بريسيدون، جميع الاسئله ديال التمرين السابق، يعني جميع الاسئله اللي خدمناهم دابا تخدموهم بالنسبه لهاد جوج ديال ليكواسيون باش تضبط شغلك مزيان. في الحصه المقبله ندوزو التمرين 3.